صباح الفل. ايش تقول الصوره هذا؟ هذه دمشق عاصمه سوريا. ايه. وهذا جبل قاسيون. ايوه. وتقول فيروز: ها للقاسيون تطل يا وطني، ارى دمشق تعانق الشهب. اما عن امير الشعراء احمد شوقي رحمه الله فقال: ودمشق سمى جلق، فيقول: قم ناجي جلق، وانشد رسم من باني، مشت على الرسم احداث وازمان، لولا دمشق لما كانت قلاكلة، ولا زهت ببني العباس بغدان. اما عن امير الشعر السوري نزار قباني عليه رحمه الله تعالى، فقد قال عن دمشق: هذه دمشق وهذه الكاس والراح، هذه دمشق وهذه الكاس والراح، إني أحب وبعض الحب فضاح. أنا الدمشقي، أنا الدمشقي، لو شرحتم جسدي لسال منه عناقيد وتفاح، ولو قطعت بيديكم عروق شراييني لسمعتم في دمي أصوات الراح. الله يرضى عليك. سهل لسانك. شكرا يا حبيبي. هذه شكرا لك. الله يحمي دمشق، أهل دمشق.